سلام بنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. donc البنات، انايا هاد la vidéo هادي غادي نحطها في الانستغرام و en même temps غادي نحطها في ال groupe واتساب عندي، حيت سولوني شي بنات قالوا لي: سناء، بالنسبة les cachemires اللي حطيتي لينا واش نفسهم زعما اللي في التصاور هكا كاينين مباشره؟ شوفوا البنات، انايا راه soit في البيجامه، soit في les couvre-lits، soit في اي حاجة كنبيعها، ما كنحطش لكم التصويره في شكل وفي الحقيقة كتكون في شكل اخر. بالعكس، والله القسم الا في الحقيقة الا احسن من التصاور. بزاف في التصاور ما كياخذوش حقهم بزاف. بالنسبة لهاد les cachemires هادو، الا خديتوهم راه ما غاديش تندموا عليهم. شي حاجة زوينة و qualité ديالها واعرة par rapport le prix ديالها، هذه ما فيهاش النقاش. البنات اللي كيعرفوا راه كاينين واحد الكاشميرات في مارجان كيتباعوا 399 درهم، والله ما كاين الفرق ما بين هادو والاخرين، قسما بالله ما كاين الفرق. شوفوا الخدمة كيفاش دايره، الخدمة نقيه، خدمة زوينه. بالنسبة لهادو راه فيهم اللي بالمخيدات وفيهم اللي بلا، وزعما وكاينين اللي بلا مخاد. ها انتم كيف ما كتشوفوا، وكاينين جميع الالوان. المهم الكمية دابا حيت تبارك الله وصل عند البيت، تباعت شحال من هذا، يعني تباعت شحال، يعني تباعت واحد ال quantité اللي الحمد لله مزيانه، يعني بقات غير شي حاجه. اللي بغات شي حاجة تدخل عندي، مرحبا بها.